أهلا وسهلا بكم في قناتي هنور آرت. كنت بتفرج على فيديو في الفيسبوك عن الكنفة البلاستيك، ولقيت الناس في التعليقات بيتكلموا على ان مشكلة الكنفة هي ظهور الفراغات بين الغرز. ففي واحدة اقترحت قالت يا جماعة الحل سهل جدا، هي ان انت تجيبي سبراي بينت او رشاش لون وتلوني بيه البلاستيك زي الموجود في الصورة دلوقتي، وهيلغي وهتختفي تماما الفراغات. كان عندي فضول ان انا اجرب التجربة ديت واشوف هتنجح ولا لا، وهنشوف مع بعض هي امتى تنجح وامتى تفشل. جبت كرتونة وجبت شبك الكنفة واللون وماسك وكيس وجوانتي. حطيت الكيس جوه الكرتونة وبعدين دخلت جواها الكنفة البلاستيك جوه الكرتونة. وطبعا الماسك مهم علشان ريحة السبراي ريحته قوية جدا ومتعبة لو عندك حساسية. ولبست الجوانتي وبدأت أرش البلاستيك. طيب الأفضل إنك ترش برا في البلكونة أو في مكان مفتوح لأن الريحة قوية جدا. سبراي بنت جبته بلون أسود وبدأت أرش. رشاش اللون دوت بيكون موجود عند محلات اللي هي خاصة بالدهانات وتلوين الحيطة. لما الريحة انتشرت فحاولت أغطيه بكيس وكملت الرش في البلكونة لأن الرش جوه البيت بيكون صعب، وسبته ينشف ورشيت مرة تانية. لما رشيت مرة تانية وسبته نشف بقى بالشكل دوت، اللون اترسب من الناحية التانية. أنا رشيت من ناحية واحدة بس، ما رشيتش من الاتجاهين، رشيت من اتجاه واحد واللون اترسب بالشكل ده. كان شكله جميل جدا وشكله بيلمع. جبت بس فرشة عشان أوقع القشر اللي متبقي عندي من اللون أو من ترسب اللون، وبدأت أشتغل عليه الغرز. وكان شكله حلو جدا واللون كان قوي وبيلمع، وكنت متوقعة إن اللون هيفضل موجود طول ما أنا بشتغل. طيب بعد ما شلت القشرة بالفرشة واشتغلت الغرز زي ما احنا شايفين دلوقتي، هنلاحظ ان في حاجة حصلت في البلاستيك او في اللون نفسه مع الشغل او مع عمل الغرز. اللون بدأ يتقشر ويظهر ما بين الفراغات، ومع الوقت لقيت اللون بيقع لوحده. ومجرد ما تتني البلاستيك وتعملي يعني اي حاجة في البلاستيك او تحركيه تلاقي اللون بيقع وبيتقشر بالشكل اللي احنا شايفينه دوت. فانا رشيته مرتين، وعلشان كده لما ترش مرتين عمل طبقة من اللون انفصلت عن البلاستيك وبدأت تتقشر وتقع مع الاستعمال. هل هنا التجربة فشلت ومفيش حل؟ الحقيقة يعني بعد ما فكرت فيها لقيت ان انا ما كانش ينفع ان انا ارش مرتين. رش مرتين عمل طبقة سميكة واللون وقع. فرشيت مرة واحدة بس على البلاستيك رشة خفيفة باللون جراي وسبته ساعات وحاولت ان انا اقشر فيه. يعني اللون كان بيقع حاجة بسيطة جدا، حاجة لا تذكر يعني، ولانه ترش مرة واحدة فكان واضح ان فيه فراغات او فيه اللون مش متلون بشكل قوي. طيب ده كان مع المربعات الكبيرة، والمربعات الكبيرة هي الميزة فيها ان الخيط مش بيحتك بقوة مع البلاستيك زي المربعات الصغيرة اللي هي 3 مللي. ورشيت كمان لون اسود على المربعات الصغيرة رشة واحدة بس مرة واحدة، واداني اللون دوت وسبته برضو ساعات وحاولت ان انا اقشر فيه. ما وقعش وما تقشرش زي ما عملت مرتين، يعني دي القشرة واللون اللي فاضل مني. حاجة بسيطة جدا وأقل من الأول. هل رش اللون بيخفي البلاستيك زي ما احنا عايزين بالظبط؟ الحقيقة لأ، البلاستيك مش هياخد اللون القوي الموجود في الرشاش
هيدي جزء من اللون، او يعني اللون بنسبة 70 ل80%. لو دي حاجة مقبولة اشتغلي بيه، مفيش مشكلة. بالنسبة لي ممكن اجرب ارش لون لو المربعات كبيرة، ولو مربعات صغيرة ممكن ارش الاطراف البلاستيك اللي بيتركب فيها السوستة لو الموديل برضو بيتقص. اما لو هو مقصوص جاهز فمش محتاج. شاركوني رأيكم لو انتوا جربتوا او تعرفوا حد جرب ونجح معاه. اكتبولي في التعليقات، يمكن تكون المشكلة عندي في نوع السبراي ما كانش قوي او ما كانش بيثبت كويس. فأحب أشوف آرائكم وتعليقاتكم، وشكرا على المشاهدة، وتابعوني في فيديو جديد وفكرة جديدة إن شاء الله.